Bonjour et soyez les bienvenus dans une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va entamer la notion de la recherche dichotomique. On a déjà vu la recherche séquentielle, on va réchauffer la recherche dichotomique. L'avantage de la recherche dichotomique, c'est que malgré أنها كتكون فيها واحد الكود ديالها تيكون شي شوية طويل, d'accord? Il n'est pas simplifié, il est un peu compliqué, mais en réalité, si vous comprenez le pseudocode ou l'algorithme ديالها, يجيكم الكود سهل. Mais en contrepartie, l'exécution de traitement كتكون سهلة. يعني le compilateur ou là, le processeur ملي تيكون كيدير دوك l'exécution ديال les adresses ou la recherche في les cases mémoire وتيكون تيموفي ليا دوك الانستراكشنز ديالي تيعاود يدير ليا داك لو تريتمون باش يلقى الريزولتا. تيكون داك لو تريتمون غابيد. علاش؟ لحقاش كنسهل عليه الخدمه. غنقول لكم علاش. دونك او ديبي كنا كنقلبوا مثلا في واحد في الطابلو ديالنا كاز باغ كاز كاز باغ كاز. مي ماتنون غادي نعطيه يمشي ليا لا فالور ديالي نيشان. نعطيك par exemple, supposons que vous êtes en train de chercher dans un dictionnaire. Donc مثلا عندي هذا le dictionnaire هذا comment il est. Donc اولا le dictionnaire باش كنبغي نلقى فيه شنو هي ليدي ديال le dictionnaire. باش كنبغي نشيرشي واحد المو كنمشي ليه نيشان. شنو اللي كيخليني نمشي لهاد لو مو نيشان؟ c'est à partir de l'index. Donc ملي تنجي l'index ديالي هنايا تلقى que toutes les alphabets qui se trouvent ici sont triés. كيفاش تخيي؟ مترتبين غاديين باغ اوردر الفابيتيك. يعني الا جيت للبارتي ديالي ديال لي زالفابي تلقى عندي كو سي trié. Donc c'est grâce à l'index que je peux accéder directement. Donc بحال مثلا هنايا عندي لا lettre Z. Donc هنايا تلقى X Y. Donc غاديين باغ اوردر الفابيتيك trié. دونك انا حافظ لوردر الفابيتيك ديالهم تنبقى غادي ا بي سي دي. مثلا بغيت نقلب على واحد لا لتر مثلا ديال ام مثلا كنبقى ا بي سي دي او اف. دونك ا بي سي دي او اف جي اتش جي كا ال ام بي سي دي او اف. تنقلب على ام فين كاينه مثلا بحال هكا. لا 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 تنقلب عليها تلقاها صافي. مثلا كنقلب على ام. هنا لقيت مثلا ام. هاد الام انا اللي تنقلب عليها. دونك هاد لابارتي ديالي اللي هنايا هادشي اللي بقى ليا عليه ما بقى عندي ما ندير به. دونك انا اوب جو في كوم سا جو مانتيريس ماتنون الحرف اللي تيكون من موراه مثلا ام ا. مثلا تنقلب على ما صافي. هادشي اللي من هنا كامل مشى تنديرها ام ا ام ا ام ا. تنبدا نقلب من ام ا. دونك من ام ا مثلا كتبدا ليا من هنا. دونك كنبقى غادي دابا انا فيكسيت ام. تنبقى غادي حتى الام ا ام ا فين غادا. مثلا ام ا عندي مثلا هنايا صافي. هنا لقيت ام ا. هانتوما شوفوا معايا الطريقه ديال البحث ديالي كي دايره. ام ا لقيت ام ا. دونك هادشي كله اللي فيه ام او ما عندي ما ندير به. il est éliminé. j'aurai pas le mot que je cherche dans la partie droite. donc la partie droite راها éliminé مشاش. donc je m'intéresse à la partie gauche. la partie gauche فين؟ في الميليو. كنقلب على ام ا. دونك حنا كنقلبوا على داكشي ديالنا هنا. ام ا كاينه هنا و ام ا كاينه هنا. هنا شنو عندنا ام او ما عندنا ما نديرو به. هنا كتشوفوا لانتيغي ديال لوردر كرواسون والانتيغي والاهميه ديال لا ريشيرش ديكوتوميك. كنقلب النيشان انا دغيا لقيت حنا اتر هيومان. وشوفوا كيفاش قدرنا نلقاو هاد سميتو هاد لو مو هذا مثلا دغيا. فما عساك ان واحد الميكرو بروسيسور افيك سا رابيديتي افيك لي كور اللي فيه لي ميغا هرتز اللي فيه ديال لو ديبي باردون غادي يلقاه بان تيل رابيديتي avec les instructions اللي غادي نامروه باش غادي يديرهم. داكوغ. دونك هنايا كنكون لقيتها. دونك اون فوا كو كنلقى مثلا جو مانتيريس اون تيل بارتي جو élimine l'autre qui n'est pas dans mon intervalle que je cherche. مثلا هادشي اللي في هاد الانترفال اللي هنايا جو مانتيريس با. وحتى هادشي اللي على اليسار جو مانتيريس با. جو مانتيريس جوست اونيكمون لهاد لا بارتي هادي. سي سكون فا فوار. داكوغ. دونك قلت لكم لا بروميير دي شوز سي كو ديجا ليدي دو ديكسيونير راه جات من لو تري ou bien la recherche dichotomique, c'est tellement la même chose. Donc la première des choses اللي كما كتلاحظوا معايا في le dictionnaire خاص يكون عندي le tableau trié. Donc le dictionnaire ديالي راه déjà trié. On suppose tout d'abord مثلا عندي واحد لو طابلو ديالي داير بحال هكا. داكوغ. دونك فيه مجموعه من لي كاز ميموار اللي هما كل باج بوحديتها. Ça c'est le T. Donc ça c'est la partie gauche.
ça c'est la partie droite. Donc بحال الديكسيونير ديالي غتكون عنده واحد لا بارتي كوش ولا بارتي دروات. هنا اي كانت كتبدا ليا من زيرو، هنا كتكون عندي لا تاي اوبتيمال اللي هي ان موان زان. دونك حنا غنعتبرو كو سا اون فا لو نومي غوش، غنسميه غوش داكوغ، بارتي غوش، اولا نسميه مثلا ليفت. هادي غنسميها هي رايت اللي هي لا بارتي دروات داكوغ، هادي هي لا بارتي دروات. دونك غادي نفيكسي الغوش ديالي الاي اللي هي زيرو، دونك الغوش غنعطيه زيرو، وغنفيكسي الدروات ديالي الان موان زان، دونك غنعطي الان الدروات ان موان زان داكوغ، متفقين معايا داكوغ. وغادي نجي لو ميليو، هاد لو ميليو ديالي اللي هو هذا شنو غادي نسميه؟ لو ميليو بيان سور شنو هو الميليو ديال واحد القطعه عندي بحال هكا ا بي؟ شنو هو ا بلس بي ديف 2. دونك الميليو غيكون عندي ما هو الا droite plus gauche divisé par 2. d'accord هو divisé par 2. داكوغ متفقين معايا؟ عندي بزاف ديال الافكار في راسي، نتمنى ما نكونش ضيعت شي فكره، باسكو ملي كتكون كتقلب على لا سوليوشن والفرق ملي كتبغي دير واحد لا فيديو بارفوا que tu peux rater une information. j'espère que ça sera pas le cas ان شاء الله. داكوغ دونك قلنا ان لا دغوات غتولي عندي هي ان موان 1 والميليو هو الدغوات بلس الغوش sur 2 والغوش غنفيكسيها في 2. d'accord donc ça c'est la première condition. La deuxième condition شنو هي؟ c'est que le tableau de T doit être comment? Il doit être trié d'un mode croissant. Donc, il doit être trié en mode positif. يعني خاص تكون عندي I doit être obligatoirement inférieur à N. I اللي هي كتبدا ليا من 0 و N c'est la fin de quoi? De T. Afin de T. Déjà, on a fixé notre tableau اللي هو I اللي كتبدا ليا من 0 c'est la partie gauche. d'accord ركزوا معايا. و N عطيتها هي شنو؟ هي la fin de tableau اللي هي N-1 عطيتها شنو؟ la partie droite. Donc obligatoirement que j'aurai besoin que la gauche, d'accord, doit être inférieure ou égale à la droite. Donc doit être inférieure ou égale à la droite. Donc علاش inférieur ou égal? Pourquoi inférieur ou égal? Inférieur ou égal à la fin de permettre d'éviter de faire une boucle infinie. Une boucle infinie. علاش إلا كانت ديك لا فالور اللي تنقلب عليها n'existe pas dans le tableau, j'aurai une boucle infinie. داكشي علاش ما درناش inférieur strictement. d'accord خصها تكون inférieur ou égal باش ما تكونش عندي واحد لا boucle infinie. d'accord voilà. donc هذه هي لا كونديسيون اللي خاصها تكون والشرط اللي خصو يتحقق ليا. دونك هذه نقدر نسميها مثلا طونكو. هذه نقدر نسميها طونكو. ce qu'on est en train de faire c'est un algorithme ou bien un algorithme graphique ou bien des idées ou bien des pseudocodes, tout ce que vous voulez. On sait que le pseudocode s'écrit comme ça, l'algorithme s'écrit comme ça, mais ça c'est l'idée. Si vous arrivez à comprendre ce qu'on écrit et ce qu'on mentionne ici, réagit comme le code سهل وكل شيء réagit comme سهل. d'accord واخا متفقين الشباب؟ قلنا ان لو تري طابلو خصو يكون كي داير؟ خصو يكون اون مود croissant يعني خصو يكون تزايدي، يعني خصو يكون كي داير trier. يعني plus ou moins j'aurais besoin de trier le tableau. ما يمكنش ليا انايا واحد اليوتيليزاتور غيدخل ليا واحد لو طابلو نقول له بلاتي دخلتي لي هاد لي فالور ايوا تخيهم دخلهم ليا متخيين. لا، خاص الكليان يدخل لي الطابلو كيف ما بغى، وانا اللي j'aurais besoin de le trier moi-même. donc tout d'abord je dois trier mon tableau. le tri bien sûr كيفاش كيتم؟ c'est très simple. مثلا عندي لو اي بديتها من هنا، خاص هاد لا فالور اللي تكون هنا تكون صغر من هاد لا فالور اللي هنا. supposons que ça c'est a ça c'est b، خاص تكون a خاصها تكون صغر من b. وهاد الا هادي غنعطيها واحد لانديس ديالها. هاد الا مثلا عندها لانديس ديالها هو اي، والبي هي تقدر تكون هي اي بلس 1. ولكن moi pour ne pas faire pour bien détailler les choses je peux donner par exemple يمكن لي نعطيها مثلا واحد لوتر فاريابل. مثلا هادي اي غنجي مثلا نعطي اي راه عطيتها 0 ياك، وغادي نجي للجي اش غنعطيها هي اي بلس 1. علاش؟ باش كتكون عندي اي مثلا هنا كتكون عندي جي جوست اكوتي كتكون عندي هنا. يعني الا كانت عندي هذه 0 هذه كتكون عندي هي 1.
هادي كتكون 0 وهادي كتكون 1. اولا نقدر مثلا نقول ليه نخليها اي بلا ما نستعمل جي، وغادي نقول ليه خاص تكون شرطا. دونك باش كتكون هادي صغار من هادي خاصها تكون تي دو كوا تي دو اي خاصها تكون انفيريور ستريكتومون ماشي او ايغال انفيريور ستريكتومون ا تي دو اي بلس 1. داكوغ خاصها تكون انفيريور ستريكتومون اي بلس 1. اولا الا دخلتي الفاريابل جي يمكن لك تقول لي خاص تي دو كوا تي دو un instant s'il vous plaît t de x ça تكون inférieur à ça. Alors oui t de g oui c'est ça خاص تكون عندي t de i خاص تكون عندي t de i donc t de i كيفاش خاص تكون عندي خاص تكون عندي ديجا كونديسيون خاص تكون عندي كبيره دونك مثلا تي دو جي غنحطها هنايا. داكوغ دونك هادشي اللي خاصو يكون عندي هنا خاصو يكون صغر. دونك انا غلطت خاصو يكون صغر. دونك هادي اللي خاصها تكون هنا كبيره وهادي اللي صغيره. دونك تي دو اي خاصها تكون كبر من تي دو اي بلس 1 و تي دو اي مثلا انا عطيتها فيكسيتها في صا. دونك تي دو اي خاصها تكون كبر من تي دو اي. هذه اي بلس 1 عطيتها هي جي. دونك خاصها تكون كبر من تي دو جي. يعني خاص تي دو جي خاصها تكون صغر من تي دو اي. بحال هكا خاص تكون تي دو اي ديما هي اللي كبر، لحقاش ديك لا سويفونت خاصها تكون ديما صغر من لا بريسيدونت. ديما لا كاس سويفونت خاصها تكون صغر من لا كاس بريسيدونت انسي دو سويت. بيان سور غادي نباركوري الباساج ديالي بالاي بلس بلس بيان سور ديما اي بلاس بلاس. و جي حتى هي خاصها تكون خاصها تقوم بالعمليه نفسها. داكوغ دونك ما عليناش. دونك كنا خصنا نتريو. دونك لو تري je pense que je l'ai déjà fait une vidéo concernant le tri. J'ai déjà fait une vidéo sur le tri. ماشي مشكل. Donc à part ça, donc le tri c'est une autre histoire. راه سهله. Donc le tri c'est une autre histoire. Mais bien sûr c'est une obligation que خص يكون عندك الطابلو ديالك bien trié. الوغ لي زامي بعد ما تخينا لو طابلو ديالنا غادي نحاولوا نكتشفوا الطابلو ديالنا. دونك حنا كنا ديجا قلنا كو هنا غادي تكون عندي الميليو. داكوغ هنا غيكون عندي شنو؟ غيكون عندي ان موان 1 اللي هو دغوات. داكوغ هنا غيكون عندي شنو؟ غيكون عندي الغوش. دونك الغوش اللي هو غادي من ا 0. دونك ça c'est ça plus ça divisé sur 2. داكوغ ça bien sûr c'est mon T, c'est le tableau T. دونك اول حاجه غنحاول نكتشف هاد لو طابلو ديالي. غنحاول ندير عليه واحد لو زوم. دونك غادي نكتشف الطابلو ديالي اللي هو هذا. جو في فير ان زوم على الطابلو ديالي لا لوب فور. داكوغ وغندخل الطابلو ديالي بهاد الطريقه هادي. ملي غادي ندخل الطابلو ديالي اشنو غادي ندير؟ انا غنقول لكم الخدمه فين دايره. دونك هنا غادي نكتب واحد البسودو كود. غادي نكون ديجا عطيت للغوش ديالي عطيتها 0 ونكون ديجا عطيت للدغوات عطيتها ان موان 1. دونك هادشي ديجا شرحتو لكم. عطيتها لا ديرنيير كاس اللي هي ان موان 1 اللي هي لا فان ديالي. كنترجم ليه شنو كاين. وكنكون اسيدي عطيت الميليو شنو هو؟ قلنا الميليو كنكون ديجا انا عطيتو حطيت فيه غوش بلس droite pardon ديف 2. دونك كنكون درت هذا زائد هذا وقسمته على جوج. متفقين؟ دابا غادي نحاول ندخل للطابلو ديالي. دونك لا كونديسيون اش غادي ندير ليه؟ غنقول ليه طونك دونك لا كونديسيون اللي كنت قلت لكم ديجا قبل شنو هي؟ خاص تكون ديال الغوش انفيريور و ايغال على دغوات. دونك طونك غوش inférieur strictement à droite. انا تعمدت ندير الغلط.
علاش انفيريور ستريكتومون؟ لا هنا تكون عندك بوكل انفيني دونك او ايغال، خاص ضروري او ايغال باش ما تكونش بوكل انفيني. دونك او غوش انفيريور او ايغال ا دغوات شنو اخر عاوتاني. دونك هنا كنديروا واحد لا غوشيرش سي لا ميم شوز باش كنا كنديروا البوليان فاش كنا كنديروا في فاش كنا كنديروا في الاخر، فاش كنا كنديروا في لا بوكل في لا غوشيرش سيكونسيال. parfois je perds les mots. الوغ باش كنا كنديرو في لا ريشيرش سيكونسيال راه سي لا ميم شوز اللي غادي نديرو هنايا. دونك غنحاولوا نكتشفوا واحد البوليان. دونك واحد البوليان غنسميه مثلا اكزيست. اكزيست يعني راه كاين ولا لا. هاد الاكزيست غنفترض انه مثلا فولز. دونك مثلا عطيتو اختفرت انه فولز. دونك طونك الغوش انفيريور ستريكتومون ا دروات اي and exist égale false. يعني tant que t est toujours en mode croissant, donc un arc compte toujours en mode croissant, et tant que existe, donc l'aval qu'on cherche n'est pas encore trouvé. Donc tant que la valeur qu'on cherche n'est pas encore trouvée, اشنو غادي يدير؟ نديرو بحال هكا حنايا الغوريثم صافي. دونك شنو غادي يدير؟ غادي يدخل ليا سيدي لابوك غايقول لك السي الا كانت مثلا بيان سور اون سوبوز كو حنا كنقلبو نديرو بحال ديك الخطره كنقلبو على واحد لا فالور اكس دخل ليا هو اكس حنا كنقلبو عليها قريناها فوالا تك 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 قريناها. الا كانت هاد الاكس هادي انفيريور ستريكتومون اشنو انفيريور ستريكتومون ا تي ديال الميليو. ركزوا معايا مزيان. علاش قلنا انفيريور ستريكتومون ا تي ديال الميليو؟ دونك الا كانت اكس انفيريور ستريكتومون ا تي ديال الميليو حنا قلنا الميليو شنو هو؟ راه هو الغوش زائد الدرواش ديفيزي بار دو. هذا الميليو هو لومبلاسمون ديال لانديس. حنا كنعرفوا ان الا كان عندنا لانديس كيساوي واحد اش كنقولوا على الكونتوني؟ راه هو التي ديالاش ديال واحد يعني هو التي دو اي. حنا عندنا الميليو هو كذا الا بغينا الكونتوني ديالو راه هو التي ديال الميليو. دونك راه تي ديال الميليو. دونك الا كانت الفالور اللي تنقلب عليها sachant bien que le tableau est toujours trié يعني هنا عندي واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة سبعة ثمانية باش ما تقولوش راني ندير بالترتيب. المهم خصو يكونوا تخيي من الصغير للكبير كرواسون 10 12 تك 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 يبقى غادي. دونك الا كانت عندي لا فالور اللي تنقلب عليها مثلا هي 3 مثلا تنقلب على لا فالور 3 كيدخل لي الكومبيلاتور لهاد الطابلو كامل كيشوف واش 3 واش صغر من لا فالور اللي كاينه في الميليو ولا لا. ما تيقارناش ليا سيدي بلانديس لا ما عندي ما ندير بلانديس كيقارنني بالكونتوني اللي كاين هنا كيشوف واش 3 صغر من مثلا سوبوزون كو تي ديال الميليو هي 8 كيشوف واش هاد 3 هادي صغر من 8 وي. دونك ملي كتكون 3 صغر من 8 اش كيدير؟ il s'en fout carrément لهاد لا بارتي هادي. دونك هادي تيقول لا انا ماشي شغلي فيك بحال اللي درنا في الديكسيونير تماما. ما تيبقاش كيقلب هنا تيعاود يقلب هنا تيعاود يقلب من هنا حتى لهنا داكوغ من الواحد حتى ل8. دونك كيفاش غنشرحها انايا في هذا الكومبيلاتور هذا في الكود ديالي؟ كنقول ليه كو غوش دونك غوش راه ايفيكتيفمون كتبقى ليا هي زيرو ايفيكتيفمون كنخليها هي زيرو ياك مي لا دغوات ما كتبقاش ليا. تنقول ليه شوف حنا الدغوات كنتي درتيها ليا سي الكومبيلاتور هي ان موان زا انا ما بغيتهاش ان موان زا لحقاش ما انتريسيش بها لحقاش اكس ديالي راه صغر من الفالور ديال الميليو. دونك هذا الدروات غتولي لي شنو؟ غتولي لي هي لا فالور ديال الميليو غتولي لي هي لا فالور ديال الميليو موان زان. علاش لا فالور ديال الميليو موان زان؟ غتولي هي لانديس ما تبقاش هي الان موان زان تولي هي لا فالور ديال الميليو موان زان راه هي الميليو. علاش موانزان؟ لاقاش ما يمكنش ليا انايا نبدا بهذا لاقاش هنا قلنا ستريكتومون حيت اكس انفيريور ستريكتومون لهاد لاكاز هادي ما داخلاش
حيتاش ما كايناش او ايغال. كون كانت او ايغال غادي ندير مثلا غير اكس انفيريور انفيريور الدروات باردون تولي ليا هي الميليو. لا، حنايا قلنا ستريكتومون، يعني معنيتها ان هذا راه او ايغال ما داخلش، ومعنيتها راه غادي ندير هي الميليو، ميليو موان زان. داكوغ، هي الميليو موان زان. واخا الا كان اكس دابا كتبناها تماك غادي تكلفكم، نحيدو هاد او ايغال باش ما تكلفكمش. داكوغ. دونك الا قلنا الا كان على انفيريور غادي يكون الكوش ديالي غيولي ليا غيعود ليا هو هذا، غيولي ليا هو هذا، والكوش غيبقى ليا كما هو، واليمين ديالي غيولي هنا ياك. وانا من بعد نقول لكم كيفاش حتى غيلقى. سينو اولا الا كان اكس كبر من تي ديال الميليو، ما خصكمش تحفظوا هادشي، خصكم تفهموه. الا حفظتوه زدكم الماء وضربكم تران. الا كانت اكس كبر من تي ديال الميليو معنيتها الا كانت اكس مثلا كنقلب مثلا على اكس سيزي كانت عندي مثلا هي 10، حيت هنا كنا بيان مونسيوني كو سي 10. الا كانت عندي كبر من 10، مثلا هي 10، كيشوف ليا واش هاد العشرة هادي اللي تنقلب لها واش كبر من تي د المليون. وي، حيت تي د المليون عندنا حنايا هي 8 فيكسيناها، دونك ديجا حنا تي مليون راه حنا ديجا مفيكسينو في هادي ديف هادي. الا كانت هي 10 كيتانتريسا ليا فقط سولمون كيتانتريسا ليا سولمون لهاد لابارتي هادي، وهادي الاخرى. والاخرى اللي قبل منها اش كيقول لها؟ تيقول لها باي باي، ما عندي ما ندير بك، انا ما نقلبش فيك، اش غندير بك انايا؟ ولا فالور اللي تنقلب عليها راه كبار من لا فالور اللي كاين هنا. دونك هنا تيدير ليها او ريفوار، كيقلبش فيه. داكوغ، وتيقلب سولمون لهنا. وبيان سور حنا قلنا ستريكتومون ياك، دونك راه ما غيكونش الميليو هو الكوش غيولي هو الميليو بليس ان، لحقاش الواحد هنا ما داخلش. راه ستريكتومون عندي الشباب ما عنديش او ايغال، ما غاديش ندير سميتو. دونك شو غيولي ليا هنايا؟ غيولي ليا الكوش، نبداو حنا ديما باليسار. الكوش غيولي ليا هو شنو؟ هو الميليو بوحدو. لا، الميليو بليس ان. خاصني نقوم بواحد الازاحه، نبعد على هذا اللي سميتو حيت ما داخلش عندي انا 8، نبعد من 8. غيولي هو الميليو بليس ان. والدغوات غادي تبقى ليا هي الان موان زان. الدغوات تبقى ليا هي الان موان زان. داكوغ. سينو سي الا كانت اكس كتساوي ليا تي ديال الميليو، غنقول ليه كو مثلا غنقول ليه راه داك الاكس اللي لقيت هو الاخر، هو الميليو. غنعطي في هذه الحاله هذه غنعطي الاكزيست غادي نعطيه ترو. الاكزيست غيولي ليا ترو. دونك هاد القضيه ديال الاكزيست غيولي ليا ترو، وهادشي هذا كامل وحنا غنشرحوه كامل وغنديكورتيكيوه لكم دابا حاجه بحاجه. داكوغ. دونك هاد لا بوكل هادي اللي درنا اللي كتسالي ليا بيان سور. دونك هنايا ديبي مثلا ديبي طونكو، هنا كاينه فان ديال طونكو. داكوغ، هذا هو البروغرام السو بروغرام ديالي، لا بوكل ديالي اللي هكا. هذا كيفاش كيبقى يخدم؟ هذا كيبقى يخدم اتور دو رول، علاش جا مثلا لهنا قلنا لكم قلب واش انفيريور، اليمينا هاد البلاصه هادي تيبقى يقلب هنا، وتيولي عندي الميليو هو تيولي عندي اليمين ديالي هو 8، تيولي عندي اليمين ديالي هو 8 تيولي عندي اليمين ديالي هو الخمسة، وتيولي عندي اليسار ديالي هو 1. دونك هاد لابارتي هادي هي اللي تيولي يقلب عليها، تيولي يقلب فيها، تيولي يقلب غير هنا. دونك تيولي يقلب غير هنا، غير في هاد البلاصه هادي. ولكن ملي كيولي يقلب هنا، ملي كيكون حنا في هاد البلوك هذا، وكيكون كيقلب هنا، تيرجع لي زينيسياليزاسيون، تيقول ليه شوف ما تنساش راه الكوش ديالي راه عندي كنبدا بالزيرو، والدروات ديالي عندي هي الان موان زان، ولكن حنا
ما تخدمش ليا بالدروات ان موان 1، لحقاش هنا الكوش ديجا عندنا واحد لا سامبليفيكاسيون تيقول لي الكوش كاين هنا وكاين هنا. دونك اسيدي غنحيد انا هذا من هنا، ولكن الدروات كانت عندك ان موان 1 ولكن هنا رجعت ليا هي الميليو موان 1. دونك راه ولات هنا واخا ملي ولات هنا شنو كيولي ليا الميليو ديالي؟ تيولي ليا الميليو ديالي تيرجع لانستركسيون ديال الميليو اللي هي الكوش بلس الدروات ديف 2، وتمشي للكوش شنو هو عندك؟ هو الكوش هو الزيرو اللي ديجا عطيتيه هنايا، والدروات عندك هي المليون موان اللي هي هادي، تيزيد هادي زائد هادي وقسمها على جوج وتيحط ليا المليون ديالي تولي مثلا هو هذا. وإلا لقى افيكتيفمون كو الميليو وتعاود يرجع تيقلب ليا في هاد لانستركسيون الاخرانيه اللي درت هنايا تيشوف واش سي فري او لا ماشي فري، تيشوف ليا واش هذيك لا فالور اللي قلبت عليها واش كتساوي ليا لاكاز ديال الميليو، واش ايغال في الالغوريثم في لونغاج سي عرفت اون اون الالغو كنكتبو غير ايغال وحده، تيشوفها واش ايغال هذيك لاكاز الوسطانيه. الا كانت فري راه داكشي اللي تنقلبوا عليه فري، من بعد نديروا واحد التراديكسيون ديال هاد اكزيست ولا هاد الشيء هذا تيقولوا راه داكشي اللي تنقلبوا عليه فري وتيكتبها. سينو ما لقاش يبقى يقلب. داكشي علاش حنا قلنا لكم هذا خصو يكون متريي باش كيبقى يقلب غير بهذا الترتيب هذا بالطريقه هذه. ولا لقى بهذه الطريقه ديال لقى اكس عاوتاني سوبيريور للميليو تيخدم بنفس الطريقه. الا لقى مثلا اكس اللي تنقلبوا على مثلا سوبيريور مثلا قلبنا هي 10 تيقوم بهاد البلاصه هذه تيليمينيها، تولي عندي الكوش ديالي شنو هو الميليو بلس الميليو بعد ما كان عندي هو هذا تنحيدو ما داخلش لحقاش ستريكتومون وتبدا يحسب ليا من العشرة حتى لهذا. الا لقى ليا مثلا كو تيفيكسي ليا عاوتاني هنا تيقول لي شوف دابا راه ولا عندك لو ميني طابلو ديالك تي ما كيبقاش هو الطي، لو ميني طابلو ديالي كتولي لاطاي ديالو الكوش ديالو راه هو تيولي هو الميليو اللي كان عندي هنايا، تيولي هو الميليو اللي كان عندي هنا تنزيد عليه واحد دونك تنديكالي تيولي عندي تيولي عندي الكوش ديالي هو هذا ياك. وتولي عندي اسيدي الدروات ديالي هو الان موان ما تيتبدلش، تولي عندي الدروات ديالي هو الان موان ما تيتبدلش هو هذا. وتبقى يقلب تيجي تيفيكسي ليا واحد الميليو جديد، تولي عندي ميليو جديد غير ديال هاد لو ميني لو سو طابلو. دونك هذا ستان سو طابلو تولي عندي واحد لو سو طابلو فيه ميليو جديد اللي هو 12. اش كيدير؟ كيشوف واش هذاك الفالور اللي 10 كنقلب عليها واش العشرة اللي تنقلب عليها واش هي واش كتساوي ليا ايغال 12 او لا. داكوغ ملي تيلقى كو اكس اي ديفيرونت دو كوا دو تي دو ميليو تيعاود يدير لا ميم شوز كيشد هذا نيت كيقسمو حتى هو. انا نشرح لكم كيشدو نيت حتى هو تيقسمو. دونك لقى ليا مثلا كو 10 ديفيرونت ل 12 اش كيدير؟ كيشد هاد الطويبلو حتى هو الصغير تيقسموه على سميتو صافي كيكون عندي الميليو هذا تيعاود يقلب تيشوف واش هذيك الاكس اللي دخلت واش كبر من 12 ولا صغر من 12. دونك الاكس اللي قلبت هي 10 صغر من 12 صغر من 12. دونك شنو الميليو عندي هو هذا صغر من 12 دونك سانتيريس لهنا وكيلقى تيولي عندي هاد لا فالور. وإلا هاد لا فالور ما عندها لا دغوات لا ميليو لحقاش حنا اليمينا هاد البلاصه هادي بقات عندي غير هادي. دونك تيولي عندي هذا هو التي ديالاش ديال الميليو اللي تنقلب عليه. وبيان سيغ راه ما عنده لا اليمين لا شمال راه تيولي عندي داك الفالور اللي تنقلب عليها اكس ايغال تي د ميليو اللي هي 10. واش كيولي ليا اكزيست راه بحال هكا كيخدم. دونك هذا البروغرام هذا كاملو تقدر تقول ماشي تيتيكزيكوتا ليا هو افيكتيفمون كيتيكزيكوتا انستركسيون بار انستركسيون ولكن راه كيخدموا اتور دو رول. هذا تيكومبليتي هذه لا ريشيرش ديكوتوميك تيخدموا على التوالي او تيخدموا اون سيري بحال هذا الشيء كيخدموا بواحد لو سيركل بحال هكا. هنا كاينه واحد وهنا كاينه جوج وهنا كاينه ثلاثه يعني شي كيكمل شي تيخدموا بحال هكا. ملي هذا تيخدم بهذا وهذا تيكولابيغي مع هذا وملي كيوصل لهذا ابلي هذا وتيرجع تيفيريفي مع هاد لي زينيسياليزاسيون باش كيشوف واش هادشي فري. وبيان سور في الكود ديالي اللي كتبت كاينه واحد لا ريبيتيسيون كنت ديجا قلتها لكم. حنا ديجا او ديبي ديال لينيسياليزاسيون عطينا كل غوش كيساوي زيرو. هنا جيت الغوش عطيتو زيرو دونك غنختزلها ما عندي ما ندير بها. الدغوات عطيتو موان زان هنا وعلاش عطينا موان زان دونك هنا يمكن لي نحيدها
مختزله. ce sera une répétition غنغاردي فقط سولمون لا دروات اللي هي جديده اللي ولات ليا ميليو موازان. هنايا عندي الدروات هي ان موازان الاولى، كنحيد هاد سميتو كتبقى ليا هي الكوش اللي هي الميليو بلس 1 جو غارد سا. داكور. دونك هنايا ملي كنسالي هاد البلوك دانستركسيون كندوز لحاجه اخرى اللي هي شنو هي، كنحاول نترجم ليه شنو درنا في ديك اكزيست. دونك هنا غادي نحاولوا نترجموا البوليان بيان سور ساشون بيان كو هذا اللي درنا هنايا سي كوا بوليان. داكور. بوليان شنو هو البوليان؟ دونك البوليان donc ça pourra être bien sûr de type entier اللي هو int. je le déclare عادي مثلا a بحال هكا. donc soit qu'il est vrai l'entier soit qu'il est faux. d'accord. حنا اش كنعرفوا في لا لوجيك كومبيناتوار ديالنا في الفري والفو. vrai on le donne 1 au faux on le donne 0. d'accord. donc حنا سوبوزينا عطيناه فولز. دونك فري هادي راه هي مثلا فولز وهادي هي شنو هي ترو. دونك الناس اللي كيبغيو لونجلي داكور بحال اللي كتبنا هنا مثلا كتبنا فولز. دونك ملي تنقولوا كو سي زيرو معنيتها داكشي اللي تنقلبوا اللي كنقولوا راه فو. ملي تكون معنيتها راه فري. دونك فو زيرو فولز فري ترو دونك حنا سوبوزينا كو او ديبي سوبوزينا كو الاكزيست ديالنا راه فولز. وديجا عطينا واحد لا كونديسيون هنا طونك لا فالور ني با انكور تروفي. دونك هادشي اللي تنقلبوا عليه راه فو. وسبحان الله العظيم ملي جينا ولقيناه كو اكزيست اي ترو. ملي لقينا كو اكزيست كو اكس ايغال تي دو ميليو كو اكزيست راه هو الميليو اللي تنقلبوا عليه هو داك لاكاز ديال الميليو اكزيست كيولي ترو ياك. دونك حنا غادي نقولوا ليه ديك الا لقيتي اكزيست ترو الا لقيتي اكزيست فيها ترو وكلم ليا وشرح ليا شنو معنى ديك ترو. دونك الكومبيلاتور غنشرحوا ليه ديك ترو اللي عطيناه شنو هي لحقاش لا ماشين ابيت راك انت اللي كتقولها شنو دير. دونك حنا غنقولوا ليه سي existe égale true. Si existe égale true, écrire. Donc la val كنقلب لها اللي هي x اي كتولي عندي هي شنو لا فال اكس اللي تنقلب عليها هي شنو. سهله يلا حاولوا تلقاو لي الجواب. تنقلب عليها تولي لي هي الميليو راه هي الميليو. داكوغ. اولا هي تي دو ميليو هي الميليو. اون فا فوار سا دون الكومبيلاتور واش الميليو ولا تي دو ميليو. مي سا سو فوا كو سي تي دو ميليو لاقاش الكونتنت حنا تنقلبوا على الكونتنت والميليو سي لانديس. داكوغ. دونك سا تصحوا ليا الا غلطت فيه هو تي ديال الميليو. سينو يمكن لي نكتب ليه سينو سي existe égale false. نعاود نجي نكتب ليه عاوتاني écrire x ne se trouve pas. ولكن حنا بلا ما نكتبوا ليه هاد سينو سي هذا شوف حنا كتبنا غير سي existe كيساوي ترو. لا نيغاسيون ديالها شنو هي لا نيغاسيون ديالها هي سينو بلا ما نكتب ليه سينو سي. دونك اوتوماتيكمون نجي لهنا ونكتب ليه سينو écrire ne se trouve ما كاينش ne se trouve pas ولا x ne se trouve pas. x ne se trouve pas. داكوغ. حيتاش لا نيغاسيون يا فري يا فو يا فري. الا ما كانش بيض غيكون كحل الا ما كان ترو راه غيكون فو غيكون فولز. دونك سي با لا بين دو فير دي ريبيتيسيون دي لين دو دانستركسيون غير هكاك. حاولوا تكونوا اوبتيميزيو الكود ديالكم من لو كوتي ديال ليكريتور ديال الكود كوتي باش كتربح الوقت كوتي باش ما كتشقاش البروغرام كوتي باش البروسيسور شي خفاف. علاش كتلقى البيسي بارفوا ثقيل
من هاد لي زيكسيكسيون ديال هاد لي انستركسيون تيكونوا مثلا كتار وكيتقلوه. مثلا تلقى شي بروغرام شي لوجيسيال ثقيل لحقاش كيكون الكود ديالو ماشي اوبتيميزي، ولا شي ابليكاسيون كتبوغا بارفوا. دونك خاصك ديما تحاول توبتيميزي الكود ديالك باش كيكون خفيف، وكتقوم بتسريع العمليه ديال تشغيل، تعطيك الريزولتا ديال البروغرام ديالك. نتمنى يكون هادشي نال الاعجاب ديالكم وتكونوا فهمتوا معايا هادشي. دونك هادشي ديما راه بسودو كود الغوريثم، ماشي كل اللي شفتوه راه هادو هما الخوارزميات اللي كتسموا بالخوارزميات ولا الغوريثم وكذا. D'accord. Ah, grâce à ça qu'on avait des gens qui ont inventé des recherches, des gens qui ont arrivé à créer ce que vous utilisez comme Instagram, Facebook, YouTube. C'est grâce à ça qu'on pourra faire des publicités sponsorisées, qu'on pourra vous annoncer des publicités que vous parlez. C'est grâce à ça qu'on pourra vous faire des limites, des intégrales de ce que vous aimez à regarder sur YouTube, des niches, des domaines. Donc, هادو هما الخوارزميات اللي كيخليو الانسان يخدم واحد لابليكاسيون تيستافد منها من خلال الاشعارات، من خلال نمط العيش ديال ليوتيليزاتور. وهادشي هو اللي كيخليك تخدم واحد البروغرام هذا. داكوغ. دونك الا فهمتوا هادشي ديال الاخوان مزيان، غتقدروا تمشيو مزيان في الحياه ديالكم. و جو vous dis à bientôt dans une prochaine vidéo partie courte ان شاء الله ديال هادشي.